مساء الخير. هل بقي مجد لم يحققه الهلال؟ وهل تعب المجد بأمجاد الهلال؟ وهل بقيت قارة في الأرض لم تعرف سطوة الهلال؟ للمجد هلال وللهلال أجيال، الهلال ملحمة العشق وقصيدة الحب ومعلقة العرب بقلم شاعر فارس، بل إنه الأدب والشعر في ملحمة فرسان أشاوس، أصغرهم نجم وأكبرهم خبير. هل رأيتم بطلا يكتب التاريخ؟